هنتكلم في الفيديو ده عن العقود والمستخلصات اللي بتتعمل في شركات المقاولات. عندنا مثال كده، لو عندي مشروع زي ده، معرف المشروع. اتكلمنا عن الحكاية دي في فيديوهات كتير قبل كده. ايه الورك ايتمز بتاعتي، البيل اوف كوانتيتي اللي عندي، الريسورسز، يعني حضرتك ايه بنود الاعمال اللي انت هتبيعها في المشروع بتفاصيلها طبعا المعروفة في المشاريع، وايه الاحتياجات اللي انت محتاجها في المشروع ده، والريسورسز اللي انت محتاجها في المشروع. طبعا دي احتياجات مواد او خدمات، ودي احتياجاتك من ريسورسز زي العماله والاكويبمنت، ودي ليها معامله مفصوله هنا في تيبل لوحدها رغم انها اصناف خدميه، لانها مفصوله في هذا التيبل لوحدها علشان بيطلع بها قيود مختلفة شرحناها في فيديو سابق عن التعامل مع قيود توزيع تكلفة العمالة والمعدات الغير مباشرة والمباشرة على المشاريع. فيعني طبعا كل ده اتشرح في فيديوهات كتير قبل. الفيديو ده هيبقى مكثف ومركز على الحتة بس بتاعة العقود والمستخلصات اللي أنا عايز أعملها على المشروع بتاعي. الناس بتترجم المستخلصات، هي يعني في الدول العربية لكلمة مستخلص ويترجموها إنجليزي لإكستراكت أو إكستراكتس. هي دي بيمنت سيرتيفيكيت، أو ناس بتقول عليها انترم بيمنت سيرتيفيكيت. هي الانترم يعني جاري، والبيمنت سيرتيفيكت شهاده دفع. هو حضرتك المفروض الطبيعي في الانشطه العاديه خالص انك انت بتعمل فاتوره مبيعات، لكن في المقاولات انت بتسبق فاتوره المبيعات بشهاده دفع، زي طلب كده للعميل بتاعك، او المقاول بتاعك باعت لك طلب: عايزين حضرتك تدفع لنا بناء على كميات الاعمال اللي اتنفذت والاتفاق اللي بيننا كذا، وبنود التعليه وبنود الخصم الايه اللي احنا متفقين عليها او اللي حصلت اثناء عمليه التنفيذ، سواء مقاول او سواء العميل. ففي مستخلص صادر، وفي او شهاده دفع، المفروض يعني صح ترجمتها عربي شهاده دفع بيمنت سيرتيفيكت. ففي بقى في شهادات الدفع نوعين: اما ان هو شهاده دفع جاري، يعني لسه احنا ما وصلناش للفاينل، او شهاده الدفع الختاميه النهائيه، فاما انترم او فاينل. فهي بيمنت سيرتيفيكت. بعض الناس تقول عليها اي بي سي، اي بي سي، لا، انترم بيمنت سيرتيفيكت، او المستخلصات الجاريه، لكن هي جاريه او نهائيه، بتاخد حالتين، فهي شهاده دفع اما جاري او نهائي. طيب، نتكلم بقى عن الحكايه دي. احنا عندنا كده مشروع ومعرفين تفاصيله وبتاع، عايزين نطلع عليه ايه؟ نعمل له عقد الاول. لو خدنا المشروع ده على سبيل المثال، بعمل له عقد. الريفرنس اللي بينك وبين العميل بتاعك ايه؟ عدد المستخلصات اللي انتم متفقين تطلعوها. يعني انا متفق ان انا مثلا المشروع ده هاخد فيه دفعه مقدمه وهسلم 3 مستخلصات، هسلم 4 مستخلصات اعمال. ده المتفق عليه ان احنا هنشتغل على ما اتفقناش على دي فبتحطها، لان انا بيبقى عندي مثلا حاجه زي دفعه مقدمه هتستهلك على كام مستخلص عندي. فانا لازم اعرف عدد المستخلصات عشان اعرف كل مستخلص هطلعه نصيبه كام في المية من الدفعة المقدمة، إذا كنا متفقين إن الدفعات المقدمة تستهلك على المستخلصات الجارية وحتى الختامي. يعني فأنا لو عندي مثلا دفعة مقدمة 100,000 وعايز أطلع مستخلصات، فمتفقين من الأول إن إحنا نوزعها على المستخلصات، يبقى نصيب كل مستخلص كام من ال100,000 دي لو هي بتستهلك. مش بس الدفعة المقدمة، أي فلوس بتستهلكها في المشروع بتاعك مع مستخلصاتك، بتبقى محتاج عدد المستخلصات عشان السيستم يفهم المبلغ هقسمه على كام علشان قد نصيب كل مستخلص منه. فادينا مثال: الدفعات المقدمه ممكن تبقى سايب عند العميل بتاعك او المورد بتاعك المقاول، يعني سايب عندك او متفقين على حاجه اسمها تامين ضمان اعمال. فالتامين ضمان الاعمال ممكن تعمله مع البنك، فده ما بيستهلكش من المستخلصات ده بعد ما تخلص الشغل كله، حسب المتفق بينك وبين البنك والعميل موافق عليه او المقاول بتاعك موافق عليه. فبتبقى بتروح للبنك باوراق ملهاش علاقه بالعميل، لان هو البنك اللي هيفك لك على الحجز اللي حجزه لتامين ضمان الاعمال، سواء هيفك لك مره واحده في نهايه المشروع او بيفك لك بنسب استهلاكيه
حسب المتفق عليه مع البنك. والله انا كل ما اقدم مستخلص اعمال بنسبه مئويه تفك لي عن المبلغ المحتجز بتاعي كضمان بنسبه ما. في ناس ما بتعملش الضمان مع البنك، بتعمل الضمان مع العميل، تامين ضمان الاعمال بيعمله مع العميل بتاعه، او المقاول بيعمله معاك في الشغلانه دي. فطبعا بيكون ليه استهلاك. فاحنا قلنا بقى استهلاك تامين ضمان الاعمال يا يبقى مع البنك، فده بره الحكايه بتاعت المستخلص، او بيبقى مع العميل بتاعك. عايزين نشوف الكلام ده. فكل ده بيعتمد على عدد المستخلصات اللي هتقدمها في العقد ده عشان يديك نسبة ونصيب كل مستخلص في الاستهلاك المالي. طب دي واحدة. ندخل كده نختار ايه البروجكت بتاعي، ربطته بالعقد. السطور بقى بتاعت التفاصيل، البنود هتجيبها منين؟ فممكن نسحبها من اي مكان من الاماكن دي، سواء اذا كنت عامل المشروع بتاعك عامل له مناقصه وعايز تسحب البيانات من المناقصه اللي هي الاوبورتيونيتي، وده ليها فيديو. او انك انت عايز تسحب بنود الاعمال من البوك، لان انت كمان ممكن تبقى بتعمل عقد مع مقاول، فهتعمله وفقا للبيل اوف كوانتيتي، او للبنود اللي موجوده في قائمه احتياجاتك. وممكن تكون انت قائمه احتياجاتك هي نفسها قائمه بنود الاعمال. فعلى حسب انت حابب حضرتك تجيب البيانات منين، او من بيرشيز اوردر او من سيلز اوردر وات ايفر. فانا في المثال بتاعي هسحب البيانات بنود الاعمال، او طبعا تضيفها يدوي. فانا بسهل عليك انك انت يا تضيفها يدوي، يا اما انك انت تروح تسحب لي التيبل جاهز من، ياخد لك نسخه يعني من البنود الاعمال اللي موجوده في مكان معين. فلو قلت له بنود اعمال هيروح اوتوماتيك على البروجكت اللي انا واخده معايا هنا، يجيب بنود الاعمال ابديت تيبل، حدث لي. طبعا جاب لي احنا كان عندنا هنا هي بنود الاعمال بتاعتي بتفاصيلها، بكمياتها المتفق عليها، بالسعر المتفق عليه، بالضريبه، بكل حاجه اللي موجود هنا. سحب لي منه نسخه نسخه في العقد بتاعي بنفس كل التفاصيل بالكامل، نسخه طبق الاصل. طيب تمام. طيب احنا بنشوف هنا يعني عربي، العربي اللي موجود ده دي اللغه اللي البريفيرد عند العميل او عند المقاول. لو بتعمل عقد مع المقاول فهو مش المفروض هو يعني هي هيتعامل معاك باللغه بتاعتك، وهيتعامل معاك باللغه بتاعته عشان المطبوعات اللي هتطبع وتروح له بعد كده. طيب نعمل ايه؟ في عندنا هنا طبعا مراحل. انا معايا الصلاحيات كلها، فعشان كده زرار ابروف، وده برضو قلنا في فيديوهات قبل كده ان في هنا زرار تاني قدم للاعتماد، سبميت تو ابروف، او تاخد يعني لو في واحد صلاحياته مش عاليه زي كده هو اللي بيعمله، فالمفروض ان هو هيقدمه للاعتماد. وبعدين انا يجي لي اشعار بالايميل ان والله مطلوب من حضرتك مراجعه واعتماد العقد الفلاني. انا بدخل اعتمد او ارفض، رفضت. الكلام ده قلناه في اكتر من شاشه من شاشات اداره المشاريع بتاعتنا يعني. الكونسبت واحد فيهم في الحكايه دي. بنقدم الاعتماد بيجي لي ايميل ان كاشعار اروح اعتمد. وطبعا هنا بيجي لي الحاجات اللي واقفه مطلوب اعتمادها، الحاجات اللي اترفضت تفاصيلها وهكذا. والكلام ده موجود عندنا في كل الشاشات اللي فاتت. فبرضه عملنا شكله في العقود والمستخلصات كمان، حتى لو في موظف هو اللي بيدخل الداتا بتاعت المستخلص او الداتا بتاعت العقد يبعتها لحد اعلى منه كمدير، يطلب منه الاعتماد عليها، ويروح اشعار بالايميل للمدير ده. وبناء على الاشعار في بوتون في الاشعار يضغط عليه يرجعه على العقد بالكود بتاعه في السيستم، يفتح له صفحته اوتوماتيك، وبعدين يقول قراره سواء يرفض او يعتمد. فنفترض ان احنا هنعتمد عشان نكمل بقى السايكل بتاعتنا. سحبنا بياناتنا. طيب عندنا بقى في عندنا الاديشنز اند ديدكشنز، او الاضافات والاستقطاعات اللي احنا متفقين عليها مبدئيا. فانا عندي هنا عاملين مثال كده الاربع مواضيع تخص العقود بتاعه العملاء، وفي مواضيع تانية وانت بتعرف الموضوع بنقول ده ينفع مع العملاء ولا ينفع مع المقاولين. يشتغل على العقد الجاري، المستخلص الجاري او شهاده الدفع الجاريه، ولا بيشتغل على الفاينل بس. يعني قلنا في مثلا في حاجه تامين لا يرد الا مع المستخلص الختامي، خلاص يبقى انت وانت بتعرف التامين كاضافه، او ما هو التامين ده هيتخصم من المستخلص اللي
من المستخلص، فلو قلت له ده بيتخصم من المستخلص الختامي، فيبقى خلاص كل المستخلصات اللي تطلع ما قبل الختامي لا يهتم بها النظام. طيب اذا كان ختامي هيبدا يخصمها. تمام. طيب اذا كان هو يعني جاري انترم، هيبدا يخصم نسبه الاستهلاك اللي انت بتعرفها، يستهلك قد ايه من الدفعه. طيب فهنا ايه بعض الحاجات، في حاجات نوتد اونلي، يعني ادينا مثال من شويه ان في خطاب ضمان، انا تامين اعمال، انا الخطاب الضمان تامين الاعمال ده انا عامله مع البنك، فانا عايز اربطه بالعقد بتاعي علشان يبقى للتذكره ان الخطاب الضمان ده الدفعه اللي اتسجلت عندنا مثلا في السيستم بتاع المقبوضات والمدفوعات ده، اثبات عمليه الحجز للمبلغ اللي البنك استقطعه كحجز للتامين ضمان الاعمال. فلو عندنا حركه ماليه ممكن ايه نربطها وتبقى نوتد اونلي، طبيعته نوتد اونلي، مش لا هيتخصم ولا هيتضاف للمستخلص بتاعه، لكن هو لمجرد الملاحظه بس. فطبعا ايه عندنا ايه ممكن تعمل نيو تضيف بقى زي ما انت عايز. احنا مدين هنا ايه 4 امثله للعقود مع العملاء، وفي امثله ثانيه متعرفه للعقود مع إيه مقاول الباطن. طيب حضرتك البند ده الخصم او الاضافه، حضرتك هتشتغلوا وتوزعوا على السطور، ودي حاجه احنا عاملينها علشان الناس اللي عندها فاتوره الكترونيه وبتطرحها لسيرفرات الدوله او وزاره الماليه باسلوب معين فني تقني فني. احنا راجعنا طبعا اسلوب الضرائب في سيرفر الدوله المصريه، وراجعنا اسلوب الضرائب في السيرفر بتاع المملكه العربيه السعوديه، وعارفين الشروط، فبناء عليه ومتراجعه الشروط دي في السيستم وكومباتبل معاها، فبناء عليه طبعا احنا رجعنا كمان الشروط في رومانيا وفي اكتر من دوله برضو، هي تشبه نفس الايه الشروط اللي موجوده في السعوديه وفي مصر في السيرفرات هناك، ايه الحقول اللي بيبقى محتاجها من السيستم تمشي صح. في الاخر المستخلص ده هيبني فاتوره، فانا لما ببني فاتوره ببنيها بالنظام المقبول عند الايه عند الضرائب. فعند الضرائب ما يعرفش حاجه اسمها عمود الخصم ولا عمود الاضافه، يعرف العمود بتاع الديسكاونت، عمود الايه الخصم الطبيعي بتاع عقوده او المبيعات بتاعه عقوده او بتاعه اي حد، لكن ما يعرفش عمود اسمه ايه اديشنز، ولا يعرف عمود اسمه ايه ديدكشن. فالعمودين دول لازم تديني ملخص ليهم في عمود الحكومه بتقبله اما تيجي ترحل الداتا بتاعتك لسيرفر الحكومه. فمن هنا في عندنا حاجتين، في عندنا خصم بيتعمل على الاجمالي، يعني انا ممكن اكون الادفانس بيمنت انا هخصمه على التوتال، مش هيوزع على السطور بتاعت الاصناف، ولا هوزعه على السطور. فالتو اوبشن موجودين ومتاحين بالنسبه لك، ومتعالجين بما يراعي الفاتوره الالكترونيه الحكوميه في اكتر من دوله. فده ايه باختصار. طيب نسحب معايا كده الامثله توضح، اخد كده معانا شويه. وفي ممكن حالات تحصل اثناء المستخلص نفسه، حالات زي انا والله بشتغل وطلبت من الاستشاري للعميل يجي يستلم، او انا بشتغل مع مقاول ورحت انا استلم الشغل لقيته مش عاجبني بس قبلته مع نسبة خصم، مش عاجبني بقى او العميل بتاعي قبل البند مع نسبه خصم، قال لك خلاص انا هقبله بس كفاءته مش اللي كانت هي، فانا مش هعتمد لك 100% من المبلغ بتاع البند، انا هعتمد لك 90% من المبلغ، فنزل عليه عقوبه بخصم 10% تخفيض من قيمه البند، او لايا ما كان السيناريو اللي هو بيحصل ايه از اكزيبشن، حدث عارض. ده ينفع اللي بنسميه احنا بقى الكاستم اماونت، مبلغ مش محدد ولا معروف، فوارد انه يحصل، وارد وارد ممكن ايه نضيفه معايا في العقد او نضيفه معايا في المستخلص وقت ما حدث الحدث نفسه يعني. فدي حاجه ايه ممكن تبقى كاستم اديشن، ده بند برضه بنستوعب الفكره دي في البنوك. طب بالنسبه لك حضرتك، ده بيقول لي بقى ايه ده ضمان اللي ايه ضمان الاعمال، ده ادفانس بيمنت بوند، ده ضمان الاعمال اللي بينك وبين العميل بتاعك. زي ما قلنا ممكن يكون ضمان الاعمال ده كان في بيمنت مع مع البنك، مش مع العميل.
فممكن يبقى نوتد او مع العميل، وقال لك لما نخلص خالص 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 المشروع بتاعنا يبقى احنا ايه، نشوف الحكايه دي. فمش هيستهلك خالص، ملوش علاقه بالاستهلاك بتاع مش المستخلصات، مش هيستهلك. المستخلص هتبص له وتطبعه وتخلص معادلته بغض النظر عن هذا الموضوع. فاصبح بالنسبه لك نوتد اونلي لاسباب، اما قلنا مع البنك او العميل قال لك لا خلص وسلمني، ومستخلصك الفاينل كمان سلمه لي وتمام، وانا في الاخر ابقى ارجع لك او ممكن ما يرجعوش يسيبوا تامين صيانه، يعني على حسب السيناريو. فممكن يبقى المبلغ ده نوتد اونلي. ندي مثال كده المبلغين، لان انا مش قادر اشوف ولا بيمنت هنا عشان العميل ده ما فيش اي مقبوضات او مدفوعات مرتبطه بيه في السيستم. احنا برضو عاملين تطوير كمان في الحته دي. العميل هنا اسمه ايه؟ كاستمر واحد. لو انا عندي الورك اوردر ده مع العميل ده، وعندي هنا بقى بقول له ايه؟ تامين. ده من ضمن التطوير اللي عاملينه ان فتحت لك الايه الحقول دي. فبقول انا عندي تامين تطوير، تامين اعمال، ادي كاستمر ادفانس بيمنت، دفعات من العملاء. طب ليه احنا عملنا ده؟ لان انت ما انت الدفعه ليست مدينه، ليست حساب مدين على العملاء. يعني العميل بتاعك مش هتاخد الدفعه دي تخصمها من الفاتوره، ده هتستهلكها بجدوله. طيب، وهي مش ذمم مدينة عملاء، لا هي ذمم ايه؟ هي طبيعتها دفعات دائنة. يعني ده طبيعته انه دائن، ما هوش كاستمر ريسيفبل مدين، ده كاستمر ادفانس بيمنت، دفعات مقدمة دائنة. فانت في الطبيعي في اودو ما كنتش تقدر تعمل دفعة مع العميل بتاعك دائنة واستلام. يعني عشان تعملها دائنة تخليها ايه؟ سند. طب يعني، فطبعا احنا الشخصيه دي ما كانتش تنفع معانا في اثبات حاله زي دي، فطورنا في اودو انك تقدر ترمي على حساب في المقبوضات والمدفوعات، علشان الحته الخاصه بالايه؟ بالكاستمر ادفانس بيمنت. في عندي واحده تانية اللي ممكن تبقى خطاب ضمان انا عامله مع البنك وخص العميل ده، مع البنك وخص العميل ده. فعندي هنا ايه؟ جارانتي، خطاب ضمان اعمال. هنقول مثلا عاملين خطاب ضمان اعمال بالمبلغ ده مع البنك الايه الفلاني. اخترنا البنك فبقى ده كلام مظبوط، وده الواقع اللي بيحصل ان في خطاب ضمان اعمال. عرف طبعا هنا هتعرف الدفعه المحتجزه بس، وممكن ايه تعرفها على خطابات ضمان او على دفعات محتجزه لدى البنك اللي خطابات ضمان. يعني ايا مكان الحساب يديك المسمى اللي انت تفهم منه او المعتمد في النظام المالي في كل دوله عندكم. يبقى انا عندي حاجتين دلوقتي اهوت كمثال. فنيجي هنا الايه، طب فين دي بقى الدفعه دي؟ العميل بتاعي، البروجكت. لا احنا ربطنا بمشروع مختلف، انا اسف، عشان كده مش قادر اشوفها. والدفعه اللي قبلها، طبعا هو ده مظبوط انه ما يشوفش الدفعات الا الدفعات اللي هي تابعه لهذا المشروع، علشان نفلتر ايه، يعني نحاول نقتل الهيومن ايرور اللي بتحصل من الموظفين. فاصبح كده بيشوف الايه الدفعتين مين فيهم كانت بتاعه خطاب تامين الضمان دي. انا ال 45,000 خدناها ربطناها، وطبعا دي قلنا له نوتد اونلي ولا اكنها موجوده، بس غير الملاحظه بس يعني معلومات مربوطه في الايه في العقد بتاعه عشان الناس ما تتوهش معاها. ادفانس بيمنت ده ممكن برضو تسرش بيها. دي الدفعه الايه المقدمه. هتستهلك قد ايه؟ فهو اداك فرض سيناريو، اذا انت قلت له اربعه هنا يبقى بيقسم الدفعات يديني 25%. فده النصيب. لكن انت تقدر تعدل، تقدر تعدل وتقول له لا بس انا ايه هستهلك ده على 30%، يبقى انت كده بتستهلكه على 3 دفعات، وهكذا يعني. ف البند ده
ده اضافه، والاضافه دي هتبقى على مستوى اللاين، والاضافه دي طبيعتها كاستم ايه اماونت، فجاب لي الحقل ده صفر فاضي، وقال لي ان هو قال لي انها ايه مش مرتبطه ببيمنت. فهنا في اللي هي ريليتد بيمنت ايه لا. فهنا ممكن اقول له طيب في مثلا ايه 2000، او ما فيش خالص، البند ده مش واضح معانا اثناء التعاقد ان ممكن يبقى في حاله معينه كده لها كاستم اماونت، فمش مشكله ممكن نشيله خالص. طيب عملنا ايه؟ ابروف. اداني طبعا ريفرنس داخلي بينا، واداني الايه الريفرنس اللي احنا عاملينه على الايه العقد. طبعا في تفاصيل اكتر من كده، انا ماشي معاك بايه بسرعه في الحكايه دي. إيه العقد ده اصبح ساري شغالين ومعتمد. تعال نعمل عليه مستخلص بسرعه. امسك، ادي المستخلص، الورك اوردر ده، الكونتراكت اخترناه، نزل الكونتراكت فاليو بقى قدام عين الراجل. ده المستخلص رقم كام؟ طبعا في مستخلص اول، مستخلص ثاني، مستخلص ثالث، وهكذا. فده مستخلص ايه الاول، احنا بنعمله حالا مع بعض. طبيعته ايه؟ انترم ولا فاينل؟ ده الختامي ولا الجاري؟ ده اللي طيب ايه السيلز بقى؟ انت هتطلع منه فاتوره. فالجورنال اللي هتشتغل عليه، انت عايز تعمل بيان هيطبع بيان يعني. ممكن تعمل بيان للمشروع ده اعماله ايه، وركس ايه ديسكريبشن. ممكن تعمل ايه وصف للايه الاعمال بتاعه المشروع، مثلا ده اعمال طرق وكباري، رصف الطريق الفلاني ما بين بلد كذا وبلد كذا. يعني ممكن تعمل ايه وصف للاعمال بتاعه المشروع. إيه المشروع بتاعك، بتعمل له هنا ايه الانفويس ديسكريبشن بتاعي. انا ممكن ابعت السطور التفاصيل، وممكن ابعت بس فاتوره واقول له مستخلص اعمال جاري وخلاص. فممكن تعمل تنشئ فاتوره بالتفاصيل، وممكن تنشئ فاتوره ودي لها سياسات في الاعدادات بتاعه النظام بتاع العقود والمستخلصات. انت تحب تنشئ فاتوره باي ديفولت بايه في المستخلص؟ ينشئ لك فاتوره بصنف اسمه مستخلص اعمال رقم واحد، مثلا رقم اثنين، رقم ثلاثه، ينشئ لك بهذا الاسم ويحط اجمالي قيمه المستخلص واجمالي الضريبه اللي عليه والمبلغ بعد اجماليات المعدل بعد الضريبه والاجمالي. ولا تحب ان هو يبعت لك بالايه، يبعت السطور تفصيليه سطر سطر بند بند؟ فده في السياسه العامه، وانا اخترت ان هو يبعت الايه، يبعت فاتوره بكلمه مستخلص وخلاص. وتفاصيل مستخلص نرجع للمستخلصات نعرف. طيب بنود الاعمال يجيبها لي منين؟ فاخترت انا هنا طبعا البروجكت بتاعي الكونتراكت بتاعي الاثنين، بقول له ابديت تيبل هيجيبها لي من العقد. طيب التيبل الثاني بتاع الاضافات يجيبها لي من العقد. وقلنا بقى هنا أو قال لك ايه 25%، وده ده اللي هيشتغل عليه، وده نوتد مش هيوزعه. طب تحب بقى توزع كام؟ فاتفق العميل قال لا لا لا، المره دي الدفعه المقدمه بلاش تاخد ربعها، لا اخصم ايه 30%، 35% منها، على حسب ينفع تغير الريت. فكده المبلغ اللي هيستقطع المره دي وهيبقى على الاجمالي مثلا او على الاونلاين ده متفق عليه في العقد، فما ينفعش تغيره هنا. طيب ينفع تروح تغيره هناك في العقد؟ ينفع، وبعدين تيجي تحدث الايه التيبل تاني هيجيب لك المعلومه الجديده. اوكي، يبقى خلاص انا كده ايه عملت العقد بتاعي. الكميه الحاليه بقى اللي هتنفذها، الكميه بالعقد كانت كذا، المعدل السعر ومش عارف ايه. طيب الكميه الحاليه اللي هتشتغلها، والله احنا كنا متفقين في العقد على 600، انا هنفذ 100 من البند ده والبند ده، او انا خلصت من البند ده 200 والبند ده 100. ده المستخلص. طيب هتوزع حاجه، لو في حاجه هتتوزع على اللاين، يعني انا ممكن اقول له انا عايز هنا في كاستم، العميل قال لا انا ايه في 10000 او في 10000 هتتخصم كلها 100% على العقد ده اونلاين على السطور، وزعها. ده كاستم اماونت. ليه؟ في بند هو غير راضي عنه عايز يخصم، او البنود كلها تتحمل نسب مساهمه متساويه مثلا. فهنا طيب متساويه ولا مش متساويه؟ انت السياسه بتاعتك ايه؟ عايز توزع بند زي الكاستم، اي بند اي بنود عندك في الاضافات او الخصومات هتتوزع على بنود الاعمال بتاعتك، عايز تدي نصيب لكل بند منها.
فعايز تدي نصيب وفقا للوزن النسبي للاسعار، فالسيستم يقارن سعر ده الى سعر ده مؤثر قد ايه كقيمه في التعاقد او في قيمه المستخلص اللي بقدمه ده، نسبته قد ايه في المستخلص اجمالي الى الاولاني الى اجمالي الثاني، او اجمالي كل بند الى اجمالي باقي البنود. فيديني نسبه توزيع حسب الوزن النسبي بتاع السعر. طبعا اللي بيشتغلوا في المقاولات اصلا عارفين المسمى ده يعني. او فيكسد، انت يعني هيديهم نسب متساويه، فسواء بقى هنا تحب السياسه الخصم يتوزع ازاي والاضافات تتوزع ازاي في الاثنين منفصلين، فبتقول له ممكن امشي الايه الخصم والاضافه الاثنين كلهم يشتغلوا على فيكسد. فيكسد دي اوتوماتيك السيستم هيحسبها لك. ده بيحسبها لك ازاي؟ انه بيدي نصيب عادل. انا عندي 10 سطور، يبقى كل سطر منهم ياخد 10%. خلاص عندي سطرين يبقى كل سطر ياخد 50%. فده اللي الفيكسد. طبعا هو حسبها لي. لو انا قلت له ايه فيكسد، هتلاقي اداني ايه 50 50. طيب او ان انا اقول له بالوزن الايه بالوزن النسبي، بالوزن النسبي، فبدأ يغير 44% 47، والاثنين دول مجموعهم 100%. فهو بدأ يحسب لك نسبة البنود الأعمال اللي هنا، أما تحب توزع منها مش كلها تتوزع على السطور، ده في هو بس بند اللي طلع معايا هيتوزع على السطور. احنا في المثال بتاعنا يعني، فبنسك البند اللي هتوزع على السطور بس، هو اللي بص على اللي ايه النسب بتاعه توزيعه معايا. وطبعا او تقول له